ريني ديكارت الذي عاش قرابة 54 سنة والملقب بأبي الفلسفة الحديثة أسس نظام الإحداثيات في الرياضيات، وكان الشخصية الرئيسية لمذهب العقلانية، كما له عدة إسهامات في شتى المجالات العلوم، وإلى اليوم أطروحاته صامدة ويعتمد عليها. ومن أهم مؤلفاته مقال عن المنهج أو رسالة في المنهج لإحكام قيادة العقل والبحث عن الحقيقة في العلوم. وقراءتنا في هذا الكتاب ما هي إلا وقفات مع أهم ما جاء فيه من إرشادات وأبرز ما تضمنه من أفكار وأطروحات. من خلال قراءتنا لترجمة الدكتور محمد محمود الخضيري لكتاب مقال عن المنهج في عدد صفحات بلغ 200 تقريبا، تبين أنه مقسم لجزئين 2 و100 صفحة لكل جزء، وجاء في أولهما حديثه بداية عن الفلسفة القديمة مرورا بالفلسفة العصور الوسطى وانتهاء بالفلسفة الحديثة، ليركز على فلسفة ديكارت ومنهجه، ثم لينتقل إلى شرح رسالة ديكارت تدريجيا، حيث انتقل من حياة الفيلسوف المؤلف وشخصيته إلى تحليل نظرية المعرفة أو ما بعد الطبيعة، ثم التمييز بين النفس والبدن، وبعد ذلك تفسير الإثبات الديكارتي لوجود الله، ثم ذكر بالشكل المنهجي لينتهي بقواعد الأخلاق المؤقتة التي وضعها ديكارت. يأتي الأستاذ المترجم في الجزء 100 صفحة الثاني ليترجم رسالة رينيه ديكارت كما جاء بها المؤلف في 6 أقسام. يقدم في القسم الأول وجهة نظره في العلوم على اختلافها، حيث قال في البلاغة والشعر أنها مجرد مواهب نفسية، والرياضيات رغم أنها تعجبه لما في براهينها من الوثاقة والوضوح، إلا أنه لم يلحظ فائدتها الحقيقية كما يقول إلا في الصناعات الميكانيكية. وأما الدين فكغيره من الناس يحب الجنة، وعلم علما مؤكدا أن الطريق إليها ممهد لأهل العلماء وليس للجهلاء، وأن الحقائق الوحي فوقنا ولا يمكننا فهمها، وحكى عن الفلسفة أن ما فيها من أمر لا يجادل فيه رغم أن من يدرسها خيرة العقلاء. وأما عن العلوم الباطلة فقد بلغ من عرفان قيمتها حدا لا يكون معه عرضة للخديعة بوعود كيماوية أو تكهنات المنجم ولا تضليلات الساحر. وفي القسم الثاني حدثنا عن أصول القواعد لمنهجه في 4 مبادئ. الأول أن لا نقبل شيئا على أنه حق ما لم نعرفه يقينا أنه كذلك. وفي القسم الثاني حدثنا عن أصول القواعد لمنهجه في 4 مبادئ. الأول أن لا نقبل شيئا على أنه حق ما لم نعرفه يقينا أنه كذلك. والثاني أن نقسم كل واحد من المعضلات التي سنختبرها إلى أجزاء على قدر المستطاع. والثالث أن نسير أفكارنا بنظام، والبدء بأبسط الأمور وأسهلها معرفة، وأن نتدرج قليلا حتى نصل إلى المعرفة اليقينية. والرابع أن نعمل في كل الأحوال من الإحصاءات الكاملة والمراجعات الشاملة مما يجعلنا على ثقة من أننا لم نغفل شيء. هذا ويعرض في القسم الثالث قواعد الأخلاق المؤقتة، ويقول مؤقتة لأنها ليست نهائية، وقد جمعها في 3. الأولى أن يطيع الإنسان قواعد بلده، وأن يحترم عاداتها، وأن يثبت على الدين الشائع في مجتمعه. والثانية أن يثبت في العمل ويتجنب الشك والتردد في سياسة حياته. والثالثة أن يجتهد في مغالبة نفسه ويحد من رغبتها. ثم في القسم الرابع يثبت بأدلة عقلية وجود الله والنفس الإنسانية، باعتبار الله والنفس أركان مذهبه فيما بعد الطبيعة، حيث يقول وأنا أشك في كل شيء، لا يمكنني الشك في أني أشك. وتساءل أي شيء هو إذن، وقال أنا شيء يفكر، وبما أني أشك فإني أفكر. وانتهى بالكوجيتو أنا أفكر إذن أنا موجود. Je pense donc je suis. ثم استنتج أن وجوده ناقص، وفكر في الكمال المطلق والجمال المطلق والخير المطلق. وفكرة الجمال أوحت إليه وجود صفات الكمال في كل شيء، وهذا الوجود هو ذات الله، وعلى أساسه توجد جميع الكائنات بما في ذلك الإنسان. وبعد ذلك رتب في القسم الخامس
مسائل الطبيعيات التي بحث فيها، لا سيما تفسيره لحركة القلب وبعض المعضلات الأخرى تختص بالطب. ثم فرق بين النفس الإنسانية والنفس الحيوانية، وانتهى في القسم السادس والأخير ببيان الأمور التي يعتقدها ديكارت أنه بالحاجة إليها للسير بدراسة الطبيعة إلى أبعد ما وصلت إليه، وذكر الأسباب التي بعثته إلى الكتابة. وينهي ديكارت رسالته بعبارات تستلزم منا الوقوف لحظة وتأملها وكأنه يخاطبنا، حيث يقول: إني صممت على ألا أنفق بقية حياتي في غير الاجتهاد في تحصيل شيء من العلم بالطبيعة يكون بحيث يمكن أن نستخلص منه للطب قواعد أوثق مما وجد حتى الآن، وإن ميلي لا يبعدني بعدا كبيرا من كل أنواع المقاصد الأخرى، لا سيما تلك التي لا تكون مفيدة للبعض إلا إذا أضرت بالآخرين.